السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في وصفة جديدة. اليوم نقدم لكم وصفة البيتزا الشهيرة اللي بيتزا إيطالية أو بيتزا المطاعم. الكل كيعشق هاد الوصفة، كبير وصغير. كنتمنى تبقاو معنا للأخير باش تعرفوا على أسرار نجاح هاد الوصفة. غنحتاجو بالنسبة لهاد لاباط البيتزا ديالنا كاس الفورس أو الدقيق الناعم، وكاس الفينو، ملح حسب الذوق، شويه ديال الابزار، معلقه كبيره مع مرش ديال الخميره معجونه على شكل بودره، شويه ديال الزعتر، ثلث كاس العنبه من الحليب، معلقه كبيره زيت الزيتون او زيت العود، وثلث كاس ديال الماء ديال كاس العنبه. دابا ندوزو لطريقه تحضير لاباط. ونوضعو الدقيق ثم الفينو، مليحه، شويه د الابزار تنسيم فقط، ناخدو الزعتر نحطو، مذاق الزعتر كيعطي البيتزا واحد المذاق هائل. نوضعو الزيت، الخميره احسن اننا ما نديروش بزاف، الا كان الحال بارد خصكم الحليب والماء تدفيوه شويه، ولكن الا كان الحال سخون درجه حراره المطبخ كافيه. نضيفو الحليب، شويه بشويه على ما تجمعنا العجين. وهاد العجين راه كيحتاج للدلك قليلا. بالنسبه للماء كيمكن لكم تضيفوا شويه، لان على حسب نوعيه الدقيق، كاين الدقيق اللي كيشرب الماء، كاين الدقيق اللي عادي. انا احتاجيت هنا شويه د الماء زدتو، او نضيفوا الحليب اللي بغيتو. خاصها تكون عندنا شويه مرخوفه. من بعد ما دلكناها مزيان دابا نغطيوها بفيلم اليمونتير ونخليوها تخمر حتى يضاعف الحجم ديالها. وندوزو دابا لتحضير الصلصه، صلصه الطماطم الخاصه بالبيتزا. صلصه الطماطم المعتمده عندي واللي كنستعملها دائما في البيتزا. انا كنحضرها بكميه وفيره وكنخليها في المجمد، ملي كنحتاجها كنجبد منها. ندوزو المقادير اللي كنحتاجو في هذه الصلصه. عندنا هنا 3 طماطيشات بالقشره ديالهم، انا زودت لهم غير ديك الراس ديالهم. فلفله حمراء بهذا الشكل، كتبقى هاد الفلفله مساله اختياريه، اللي عندها ديرها واللي ما عندهاش هي كتزيد واحد الاضافه جميله بالنسبه للصلصه. عندنا هنا الجزر، عندنا هنا بصله وحده، عندنا هنا الخرقوم. بالنسبه للأطباق ديالي ما كنستعملش كاع الزعفران، عندي هنا الخرقوم، واللي عندها زعفران كتستعملوا ديروا. كاين هنا ملح، كاين هنا ابزار، وزيت الزيتون او زيت نباتيه. انا كنفضل زيت الزيتون في هذه الصلصه. وطماطم مركزه او مطيشه د الحك، انا خديت معلقه كبيره او معلقه ونص، والقليل من الماء، لان هذا الخليط هذا يحتاج. الجزر ديالنا تقطعوا الخضر ديالكم بشكل عشوائي، لان من بعد نطحنوا حنا هذا الخليط هذا. نقطع البصل والجزر بهذه الطريقه هكا. الفلفله كذلك حتى كنقطعها بشكل عشوائي. مطيشه
كنضيفو ملح، نبزار، خرقوم، زيت الزيتون، قليل من الماء، لان اصلا المطيشه ديالنا راه كتطلق لنا ديك الماء ديالها، محتاجوش الماء بزاف. بالنسبه لهاد الصلصه، الطماطم المركزه او مطيشه الحك نخليوها حتى من بعد فاش نطيب لنا الخضره ديالنا وطلقنا ديك الماء ديالها، نقليوها شويه عاد نضيفوا لها هاد الطماطم ونخليوها هي الاخيره. دابا ندوزو، خصنا طنجره الضغط او الكوكوط، هي فاش كنديروا هاد الصلصه ديالنا طيب او هاد الخضر ديالنا طيب، نشدو عليها مده ربع ساعه 3 ساعات دغيا دغيا كطيب لنا. ديك الساعه نحلو عليها نكملوا باقي التحضيرات. من بعد ملي خرجنا من فوق النار غنضيفوا الطماطم المركزه ونردوها عاود طيب فوق العافيه حتى تختار لنا مزيان ما يبقالناش فيها الماء، ونطحنوها. من بعد هانتوما كتشوفوا شو كي كتولي لنا الصلصه ديالنا على هذا الشكل هكا خاطره، نطحنوها في الخلاط. بالنسبه للعجين كتشوفوا ضعف الحجم ديالو، نزولوا عليه الفيلم اليمونتير وندهنوا شويه بالزيت، كيجينا بكل سهوله نفرغوا منه الهواء. غناخدو الفينو ولا نطلقوا فيه العجينه ديال البيتزا ديالنا. سموها انا بغيت 3 البيتزات صغار. ناخذ الفينو ديالنا ونرشو على سطح العمل، نبقاو نطلقوا الكوارات ديالنا. هاد لاباط هادي خصها تكون رقيقه بزاف، نحاولوا انها نجيبوها دائريه. لان كنضيفوا لها الحشوه وهي خضراء، ما كنطيبوش نص طيبه. من بعد نوضعوها فوق صفيحه الفرن، نثقبوها مزيان رشيطه. وندوزو للحشوه. بالنسبه للحشوه عندي هنا صلصه الطماطم اللي سبقنا ووجدناها، عندي هنا زيت الزيتون انا دايره فيه هنا ازير وورق سيدنا موسى والزعتر، خلي من السم بهاد الاعشاب. عندي الكفته وسبق لي شحرتها. عندي هنا فلفل احمر مقطع دوائر حتى هي شحرتها مليحه والابزار زويته. كاين هنا زيتون اسود. كاين هنا الطون حيت ندير جوج الحشوات مختلفه. كاين هنا جبنه الموزاريلا، هنا الزعتر، وهنا جبن الاحمر. دابا ندوزو للطريقه، ناخدو نديرو لاصوص ديالنا. كما كتشوفوا هاد لاصوص كتجي خاطره، انا راه بقالي منها يعني نديرها في المجمد نحتفظ بها. اللي بغي نصوب مره اخرى تلقاها عندي واجده. احسن انكم توجدوها بزايد وتديروها في المجمد.
وباش السر ان تجيكم البيتزا ديالكم كما كنقولوا كتجبد بحال المطاعم، من الاحسن انكم تضيفوا موتزاريلا فوق صوصة الطماطم، وتكون كمية وفيرة. هذه انا غندير فيها الكفتة، ثم نضيفو شرائح ديال الفلفله كتجينا مزينه بهم، كيعطيو حتى هما مذاق البيتزا. ثم الزيتون اسود، نضيفو زعتر. انا شخصيا كيعجبني الزعتر بزاف في البيتزا، هو كيجيب مذاق ديالها رائع. والقليل من هذا زيت الزيتون اللي عندنا من سنبل الاعشاب. الا ما عندكمش ممكن ديروا زيت الزيتون فقط، ما ديروش بزاف، القليل. دابا ندخلوها الفرن وندوزو الحشوه ديال البيتزا الثانيه لي بطون. هيا من بعد ما خرجناها من الفرن دابا غنضيفو الجبن الاحمر، وندخلو على درجة حرارة تكون مجهده شويه على ما يذوب لنا غير الفرماج ديالنا الاحمر او الجبن الاحمر ونخرجوه. وانتم كما كتشوفوا البيتزا ديالنا كي جات رائعه بحال البيتزا ديال المطاعم. كنتمنى انكم تجربوها وتعتمدوا هذه الوصفه وتولي هي الرسميه عندكم. وبصحتكم وراحتكم وصفة أخرى إن شاء الله. ما تنساوش إلا عجبكم الفيديو ضغطوا على زر الاشتراك والجرس ليصلكم دائما الجديد ولايك.